Sol. ها دوك نفريو الامور درك. اذا السلام عليكم جميعا اللي راكم تشوفوا فينا live معكم جلال Lifestyle. مرحبا بكم. نحتاج اكبر عدد من ال j'aime وال partage اللي راكم تشوفوا. اذا اول vue، مرحبا بكم جميعا، جمعه مباركه. مرحبا بكم بمحلات جلال ال Lifestyle. هذا اليوم المبارك، هذا اليوم الجميل، يوم ممطر، يوم رائع، جمعه هايلة. السلام اختي العزيزه، توحشناك، ربي يشفيك، ربي يخليك. الحمد والشكر لله، زدنا دخلنا في مرحلة جديده. ربي يخليك اختي العزيزه، ربي يخليكم جميعا جميعا. أستنى الساعة يطلع اكبر عدد من المتتبعين. اهلا وسهلا بك، فرحتنا بعودتك، ربي يخليك ميما اختي، ربي يحفظكم جميعا. فرحان بكم انا تاني كامل كامل. نقول لكم إيه فيها كسكسي. وش فيها كسكسي يا حاسرة؟ شوفوا شوفوا الكسكسي القسنطيني. لا شوفوا شوفوا الخدامة تاعي دبروها كسكسي اليوم. الله الله، بالخرشف، بالفلفل حار، الدنيا بيضنجال، هذه زرودية، الاخر كيف اسمه، اللفت، voilà، اللي هو الخردل، بطاطا. هذا كذلك من صناعة جلال Lifestyle. كسكسي مش normal. يلا صح عليكم، صح عليكم، صح عليكم. راح دي شاكيب ويضحك شاكيب. انا العمال تاعي واحد فيهم ما يصلح، كامل مقودين. ربي يهنيكم جميعا. نحييكم مع هذا اللوجو الجديد، مع الديكور الجديد، ال design الجديد، كل شيء جديد بمحلاتنا. نخليكم الساعة تطلعوا لنا أكبر عدد من ال j'aime وال vues، ديروا لنا أكبر عدد من ال vues وأكبر عدد من ال j'aime وال partage، لأنه دائما الجديد، دائما الصدف، ويا محلى الصدف، ويا محلى ما وش راح يقول جلال بعد لحظات. إذا زيدوا زيدوا، صحتوا، جمعة مباركة. جلال العزيز علي، أخ جلال، تفرحنا برجوعك، توحشنا صوتك وحلاوة ال live تاعك. شكرا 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 شكرا، حتى انا متوحش الزبائن تاعي. نعم كنا في مهمة، نعم دوك عندنا نخدموا بسرية كبيرة. كنا غايبين، نعم نظمنا اموراتنا، نظمنا برامجنا، نظمنا اشغالنا، الحمد لله عدنا لانه عندنا برنامج ان شاء الله تعالى، بلا ما نكشفوش كاين امور. اذا كل الموديلات كما راكم تشوفوا واجدة وحاضره بالمحل. توحشنا هذيك الضحكه. ربي يخليك اختي العزيزة ويحفظك وينصرك ويسترك. وربي يخلي لي اختي العزيزه. شوفوا شوفوا الجمال، شوفوا الحطه، شوفوا الشياكه، شوفوا الموديلات، شوفوا la finition. نعطيكم الا الاناقة والشياكه. احنا اتخذنا قرار و décidينا اننا نخدموا غير الماركة وغير الحاجة ال originale. هذه بضاعة تركيه 100%، راها originale ومعروفة في سوق لاليلي باسطنبول. البضاعة الروسية اللي يشريوها من روسيا، اوكرانيا، والاوكرانيات نعم والبولونيات. هذه هي البضاعة اللي اغلى موديلات بتركيا، موجودة الان بمحلاتنا. عوده ميمونة اخي العزيز، شكرا اختي الفاضلة، شكرا اختي العزيزة. اذا شوفوا انا راح نقول لكم حاجة، نقول لكم حاجة وانتم ركزوا مليح في كلامي. voilà شوفوا la robe هذه، حطيتها لكم على les stories، حطها لكم زيزو رمزي، ورانا زدنا جبناها الان بالمحل. طلعونا نسبه ال vues باش نقول حاجة يسمعوها الناس الكل. شوفوا la finition، حاجة سوبر. بنات اللي راكم في les salles، اللي راكم t'entraîner، واللي راكم ديروا في la taille، اللي حابين ديروا la taille، هذه تخفي la taille، هذه تعطيك taille كي تلبسيها اختي الفاضلة، تعطيك واحد la taille مش normale، مش طبيعية اختي العزيزه، تعطيك حقيقة la taille تاعك. voilà هذا الموديل راه موجود حاليا وبمحلاتنا. La livraison عندنا، كل شيء عندنا. ربي يخليكم ويحفظكم جميعا. روعه روعه ذوقكم كذلك انتم اخواتاتي الفحلات الناشطات المثقفات. السنة واش قالت لي جلال؟ المنشطات. يا اختي يا اخواتي تبعوني مليح فيما يخص برنامج اللي حطيته تاع نحتاج منشطه بمحلاتنا. نعم انا حطيت برنامج وحبيت تجي وحده تكون في القمه، تكون تعرف تتصرف على مواقعنا، تتصرف مع الزبائن، تعرف تخدم les reels، تعرف تخدم. المونتاج، تعرف تخدم كل شيء. Donc نحبوا حنا نمدوا صوره للعائلات، لانه كاين بعض المواقع اللي هو تيك توك والانستغرام يتعاملوا فيه البنات اكثر. حبينا نجيبوا وحده تخدم، تحكم لنا صفحات و même temps دير publication، تصور، تنشط، دير مباشر، دير كل شيء. Bien sûr راح تدي حقها حساب خدمتها. وحنا نزيد نعطيهم معلومه، حنا سلاكنا راهو مش normal، يعني une fois تخدم معانا الاخت راها من بعد كي تكتشف السلاك حنا نقولها خليه في سريه، لانه السلاك مش normal. ونزيد نعطي معلومة اخرى، كاين بعض الصحفيات اللي نعرفهم ويعرفوني وعندي علاقة معهم بقنوات التلفزيون الجزائري والقنوات العمومية والخاصة وكل شيء، قالوا لي والله يا جلال كون جات لنا الفرصة وما عندناش عقد والله جينا خدمنا معكم. هما يعرفوا كرم جلال ويعرفوا جلال لايف ستايل. حنا pour le moment اللي تسقسيك تقول لي قداه سلاك، وحنا اي وحده تقول لي قداه سلاك، والله اي وحده تتصل تحب تفهم غير على السلاك ونوع وما تسقسيش على نوع الشغل، نوع الخدم، راني نرفضها مباشره. Donc محل بقدره، محل معروف، محل العائلات، احترميه نحترموك ونعطيو لك حقك. اذا نروحوا للنقطة هذه، جاوبتك على السؤال. اذا نروحوا للنقطة اللي هي مهمة اليوم في محلاتنا. راحوا ال côté اللي من هنا بداو يتوافدوا الزبائن. راح نعطيكم معلومه، محلات زهره، زهره، يعني نركز على زهره، محلات زهره by جلال لايف ستايل ابتداء من هذا اليوم، من هذا اليوم، من هذا اليوم، من هذا اليوم، ركزوا معايا مليح، من هذا اليوم، ابتداء من هذا اليوم رايحين نديروا solde، solde، خطه محكمة ومدروسه، solde من غير ما نذكروا الاسعار. علاش ما نذكروش الاسعار؟ لانه انا شخصيا كنت في الخارج وشفت وتوصلت حتى الشكاوي، وصلت بي حتى للشركات الخارج، مع انهم الشركات شبعوا ضحك على واحد عنده 4 دورو يتصل بشركه والله يحرض شركة والله يبعث ميساجات لشركة ما زيدوش يبيعوا الجلال. هو عنده 4 فرنك، 4 دورو. على كل حال ربي رزقه بهم، normalement يحمد الله سبحانه، ويحب يبعث message ويبعث رسائل للشركات اللي تتعامل مئات ملايين دولارات، يعني مشكله نفسية هذه. اذا احنا من غير ذكر الاسعار، ارواحوا اني راح ندير لكم solde ابتداء من اليوم، solde ابتداء من اليوم، هكا زيزو، ابتداء من اليوم. مثلا نعطيكم هذه نبيع فيها 360 champs de chips هكذا، هذه 360، هذه دركا نعطيكم امثلة فقط، هذه دركا راهي ب 190 الف، من 390 60 ل 190 الف مثلا هذه. Donc هذه ما نزيدوش نهضروا، نروحوا مثلا les pantalons، كاين des pantalons عندي هنايا من غير ما نذكر الاسعار. مثلا عندنا موديلات، وين نروحوا؟ كيما هذه سعرها 480، 380. اي دخلت في السلعة اللي جات جديدة في التاجنانت السمانه هذه، دخلت دارت 460 الف، انا نعطيها لكم ب 220 الف، نعطيها لكم باطل، ها هي ب 200، ماشي 220، في 190 الف. Donc خليني نقول لكم حوايج باش تفهموا، هذه راهي غير ب 190 الف، وهاي شركة فليكسي، وزيدوا اتصلوا بالسيده وصديقي وحبيبي وقولوا له على بعتها الجلال، voilà راح يسمعكم هو كلام مش انا. شركة فليكسي المتواجدة باسطنبول بشارع مارتر، المحل تاعهم تقريبا رقم 17. هانا زيد نعطيكم الشركة والاسم والبلاصه. Voilà عندنا كذلك هنا trench هذا، ارواح راح نحسبه لكم ب 150 الف. زيزو راح نعطيكم امثلة فقط، ال solde موجود حاليا وبقوة ب 150 الف، trench coat ب 150 الف. يعني الاسعار قلت لكم كاين حوايج ما نحبش نقولهم. هذه normalement 280 الف هكذا، هذه ارواحه تديوها ب 190 الف، هاي ب 190 الف، يلا متواجدة الان بمحلاتنا. Donc كاين حوايج ما نذكروش الاسعار فقط باش ما نديروش شوشرة قد الشوشره اللي رانا لاصقين في جدها. Bon عندنا les modèles هادو اللي من هنايا كامل كامل، عده موديلات، موديلات مشكلين، والله كاين موديلات ما نقدروش حتى نفوتوهم في les lives تاعنا. ارواح الاسعار ابتداء من اليوم، ابتداء من اليوم solde عالمي، ارواح وتدو. راكم تشوفوا في ال magasin فارغه، درك من بعد ساعة او ساعة ونصف راح نعطيكم story وراح نحط لكم تشوفوا الاسعار، راني راح نديرها ببلاش باطل. هذه مثلا 360 الف، اروح نعطيها لكم 190 الف. هذا موديل كذلك style، هذه اروح نعطيها لكم 190، 190، شوفوا 190، 190، عده موديلات، قداه الموديلات اروح ونعطيهم لكم. كيما هذه مثلا 680 هكا زيزو، هذه 680 انا اعطيها لكم ب 480 الف. هذه نعطيها لكم ب 480 الف حاليا في المحل. هذه double face، كاينه هذه وهذه هي normalement وال noir. هذه normalement، زيد نعطيكم معلومه، هذه ركزوا معايا مليح في السعر، السرشوا، اسمعوا، الصنتوا، خذوا بالكم، حطوا ودنيكم، اسمعوا مليح. هذا le modèle اللي راكم تشوفوا فيه تاع la veste هذا 500 normalement 20 ل 480، لا نسيت حتى السعر تاعو. ارواحي اختي العزيزه، نعطيك تلبسي double face ب 280 الف هكذا زيزو، 280، نحسبه لك 280. كاين حوايج نقدر نقولهم لكم دركا تشوفوهم، وكاين حوايج نتاسف. وين راحت la veste؟ مدام نهارك زين، مرحبا. هاد le modèle ارواحو نعطيه لكم ب 150 الف. شوفوا le modèle ببلاش، 150 الف فقط. موديلات 150 mille، يعني normalement راهو ال solde عملاق، ال solde ماهوش طبيعي. 150 الف راها ما تجيش اختي العزيزه في، مش عارف انا، حاجة مانيش عارف، ما تكزيستيش 150 mille. La veste ال blanc، بدات الناس تجي، تفضلوا مرحبا. هادو les chemises، هادو نحسبهم لكم حاليا. تفضلوا تفضلوا. هاد les chemises، شوفوا le style هذا، هذا style جبناه، style جديد خشين زارا، فيه قداه الموديل، وعندنا شانيل، عندنا plusieurs motifs، plusieurs modèles. ça va؟ لاباس؟ بخير. هذا روحوا نحسبه لكم ب 150. ارواحي الفحله، ارواحوا، واش رايكم؟ قولي لي 150 مليح ولا نزيد نقص؟ ارواح merci merci، والله غير تهضروا la vérité، normal، خي خوكم انايا، la vérité. على تهبل. ها قداه؟ 150 مليح ولا نزيد نطيح؟ مليحة مليحه، 150 اصلا ما يلقاوهاش بال prix هذا. صحيح، يعطيكم الصحة. 150 mille بشهود العيان يعني والزبائن تاعنا في المحل. Bon، la veste اللي جبناها جديدة، وين هي هذيك ال beige blanc؟ والله خلصت، style ال beige blanc، la veste الاخرى خلاص جبتها، وين هي؟ خلصت كامل. هذيك الزهرة ما راح ندير لهم فيها ال solde، راحت. Bon، نروحوا لهم لهادي. ها روح شوف، شوفوا هذه، ها هي. روح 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 روح. اختي العزيزه، تقدر تزيد تجيني واحدة اخرى؟ ارواحوا برك، واحدة تجي، عادي جدا عادي جدا، بحضور الزبائن. يلا ارواحي اختي، انت لا رايحه، ارواحوا normal. شوفوا هذه la veste، شوفوا النوعيه، اي presque كيما هي لابسه انا. الله امسلك بالك تاعي بزوج ملايين. ها احكمي، merci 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 merci. ها اي هاي عند الطفلة قاعدة تشوف فيها العائلة واختي، وهاي عندي انا لابسها. هذه انا نبيع فيها 680، قداه نحسبوها؟ هيا. 400. 400، زيدي. 380. خلاص، قداه نحسبوها؟ 380. مش صاي قالت اخر واحدة 380. هذا le modèle حاضر الان في المحل، ها هو بسعر بلاش. سما باش نعطيكم فقط الفكرة والمعلومه. شوفوا la fourrure، modèle top classe، وين تلقاه اختي العزيزه؟ فيستا ب 380. ومش انا اللي درت السعر، الزبونه معايا في المحل هي اللي دارت السعر، هاي اللي دارت ال prix. هذه هاي طويلة هذه اللي من هنايا. اذا هنيئا لكم ب 380، ما راح تديها بعد. Bon، نجي لكم لهاد هذا ال gilet هذا. شوفوا le gilet هذا 280 هكذا. هذا رايح نحسبه لكم، شو معايا؟ هذا، اصبر، شوف هذا في plusieurs couleurs. هذا ارواح ونحسبه لكم ب 100 وقدها رمزي. ارواحي ارواحي ارواحي، انت اللي درتي السوام، ارواحي روحي بلا عصرين تكملي لي هذا بال série وال carton تاعو. يلا، هذا 280، قدا نحسبوه؟ 190. 190. يلا، لا لا، زيدي هبطي شوي. 160. 160 كما قالتها اختي العزيزه، يلا ب 160. ما تخافيش، ما نحكمش، مستحيل مستحيل. هاد l'ensemble 3 pièces كيما راكم تشوفوا، ها chemisier plus هاد ال style اللي من الفوق تاعها plus pantalon، هذا نحسبوا لكم ب 190 الف فقط. Donc الاسعار راهي تهاوات، راها هابطه، راها بلاش. ما عليكم غير تشرفونا، ما عليكم غير تشونا. راكم تشوفوا التراكه راهم يبعثوا على المباشر. شوف شوف شوف، هام يتصلوا بيا، بدات البيعة بعد. قاعدين تشوفوا البياع البياع كاين بزاف. Voilà، عندكم le modèle هنايا pull هذا ببلاش. Bon، donc نسكر ال live، انا نخليكم تستوعبوا واش راني نقول، واش راني نهضر. ال solde في كل شيء. زيدو نهبطوا الجهة التحتانيه، نخليو العائلات اللي هنايا، نروحوا ال côté اللوطاني. عندنا كذلك les boots، كاين les boots عندنا. شوفوا plusieurs motifs، plusieurs modèles. كملوا معنا ال live برك، قربنا نخلصوا. شوفوا ال daim original، حاجة original، خليكم تشوفوها، تجيو تاكدوا من الباط تاعو، تتاكدوا من الموديل، تاكدوا من الموضه. شوفوا les modèles، حاجة formidable، حاجة classe، حاجة qualité على الاخر على الاخر. طلعوا طلعوا، قلبي وجع، راح نخرج لك من ال live. اخرجي. الله يبارك جلال، فخر العالم وانت الهلال الاحمر الجزائري. اوه، ركز لي على هذه، شكون؟ جيبها لي، جيبها لي اختي العزيزه اللي قالت هذا الكلام، جلال فخر العالم وانت الهلال الاحمر الجزائري. Je suis fier. رانا درنا ال capture، تستاهلي هديه لانك قلتي كلام في الصميم وكلام كبير. نعم، مرحبا. شوفوا le modèle هذا مصرع، شوفوا هذا، شوفوا هذا. عندنا les cavalières، عندنا plusieurs motifs، plusieurs modèles. شوفوا ال cavalière، شوفوا le style. عبالكم cavalière انا جيت نجيبو، صدقوني 560 جمله. شوفوا جلال قداه يبيع فيه، 480. يعني normalement السعر هايل. كيما هذا الجديد تاعو والموديلات اللي خرجوا السمانه هذه، كيما اللي جبت انا راهو دار 450 وانا نبيع فيه 390، اقل من الجمله، يعني اسعار ولا في الاحلام. صحيتي اختي العزيزه. les baskets انواع واشكال، شوفوا، شوفوا New Balance، شوفوا la finition، شوفوا الخدمه، شوفوا ال Fendi، شوفوا plusieurs motifs، شوفوا الجوتشي، شوفوا هذا كيف تسموه نتوما؟ بالونسياغا هذا normalement، هذا اوزيكس. رمزي يقول اوزيكس، اوزيكس، voilà موجود اوزيكس sport، كل شيء موجود عندكم. les babouches، وين راح هذاك ال babouche اللي فيه الدفار؟ يا جدك نحوس عليه، عجبني babouche فيه الدفار. شوفوا les babouches تاع الارانب، تاع شنو les modèles اللي عندنا compensé. نعرف هذا هو سعرهم، يعني هو سعر طبيعي تاعهم 150 mille. حنا جبناه تلبية للزبائن فقط، قال لك جيب لنا باش كي نجيو للمحل تاعك ما نخرجوش، نشريو من هنا يروحوا. جبنا plusieurs motifs، plusieurs modèles. عندنا هذا Louis Vuitton، عندنا Michael Kors، عندنا plusieurs motifs. وين راح تاع الدفار يا جدك؟ خلاص، واحد الارنوبه بالدفار هايله. لا لا لا، ارنوبه بالودنين وعندها دفارها، يا ويلي، بالك هذه هي. هذاك موديل انا عجبني والله، جات الواحد يلبس جدو. شوفوا من هنايا كذلك plusieurs motifs، موديلات حتى عندنا style هذا كلاسيك. هذا قد درتوا له يا رمزي؟ خلي الناس تزيد تشوكا. هذا لا لا، هذا انا راح نصورديه لكم، بصح بيناتنا ما نهضروش. قد راكم دايرين الهضرة؟ 360 الف. اروح نصورديها لكم، واحد ما يسمع، واحد ما يسمع، بيناتنا. هذا الجيل الثاني روح نصولدي لكم، هذا روح نصولدي لكم. هذه جديده، راكم تيماجيني، وجديدة راها على المواقع التواصل الاجتماعي الان بايطاليا وبكل يعني انحاء العالم. هذه اللي خرجت جديدة دركا، لابستها فنانة مشهورة في امريكا وكذلك في ايطاليا. راهي عندي الان وراح نصولديها لكم، يعني اللعب ما كانش لهو نضيقوا. شوفوا le modèle arrière هالفاس، شوفوا style. هذه كيدات cadeau، احسن تعليق يدي cadeau، عادي جدا. تستاهلوا كل شيء، تستاهلوا كل شيء. كيما الجيلي هذه اروحوا 300 وقداه، 290، اروحوا نحسبها لكم 150. هذه تاع الجين، اروحوا يلا نمدها لكم، ما فيش problème. هذا شانيل موجود كذلك، اروح نصولديه لكم. هذا le modèle تاع 250، اروح نحسبها لكم ب 150 الف. اسعار اللي نقدر نقولوا باش ما تصيرش مضرة نقولوا، واللي ما نقدرش مستحيل. نروحوا للجهة التحتانيه عند رانيا، عند مروه. مروه، واش راح تصولدي؟ قولي لنا. قالت لكم مرحبا. مروه، واش راح تصولدي؟ شو هو الحاجة اللي قلقتك قعدت سمانه؟ يلا دوك نحي لك جدها بالطريق. هذا الجيلي عندنا، هذا الجيلي اللي هنايا، هذا خويا متهني، انا بعد متهني حبيبي متهني. هاد les modèles اللي هنايا راهم موجودين، كيما الكاشمير. يلا اصبر اصبر، هاو الكاشمير، اعطونا سعر كاشمير يلا. كان 480 ومن بعد نزلت 540، 480، 380، ودرك درت له 280. هيا اول وحده قداه تقول؟ سلعه top، اشري عليه سومه jamais تشوفيها. وزير قلاليل قلاليل، يعني الفقراء قصدك، اللي يحوس على الحطه والشيكه. صحيت يا اختي، دات لكم cadeau كل حدكم. سماتني الهلال الاحمر، عجبتني عجبتني. نصيبر عادي. شوفوا le modèle، شوفوا finition ما صراتش، made in Italy، حاجة la qualité. تخفيضات هي اصلا فيها تخفيضات. قالت لك جلال، جلال العالمية بدون منافس. boots، وحده قالت لنا 280، راني مدير له 280، 100 وقداه، 190، وحده قالت 190. خلاص خلاص نحبسوا، sinon نخلطوا جدها. 250، لا لا، قبلت ب 190، ب 190، خليوه كامل ب 190 الف. هاد الموديلات نتاع الكاشمير ب 190. وحده ما زيد تعطيني سومه، لا لا ماش 200 هادي. شوفوا 190، وحده قالت 200، 250، 150 طفرت، كون قلتي قبيل كنا نديرو 150. فريدة قالت 250، دودي قالت 260، اميره مع الاسف درتو ب 190 الف. كامل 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 كامل. قشيحه، المدعو قشيحه، ها هو المدعو قشيحه. واش عندك ما عجبتكش؟ نحيك جدها من الطريق. وش هو؟ انت عندك كل جديد، كل جديد وبالقران كل شيء، ها كل شيء. شوفوا شوفوا. تشق باباك جلال اروع واحد في المول، ربي يخليك ويحفظك. Et voilà، بالمناسبه كاينين بنات راهم يغلطوا، يقولوا لي جلال المول جديد، شو من مول جديد؟ كاين فرد مو حاجه اسمها ريتاج مول. اسامي خلاف يعلم ربي، احنا ما نقدروش ندخلوا في امورات الناس. هذا واش راح نقول اختي العزيزه. بغيتي راني حال في المركز التجاري الريتاج مول اللي عنده تقريبا 7 سنوات، هذاك هو المركز اللي رانا حالين فيه. Bon، نرجعوا لكم لل sweat. شوفوا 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 ال sweat، لازم تجيو تشوفوا. شوفوا موديلات ولا اروع ولا اجمل، la finition حاجه premier choix qualité. نزيد نعطيكم ال QR، نعطيكم الكود تاع الشركه، هاي هنا، ادخلي لها اختي العزيزه الشركه وتفرجي وشوفي قداه تسوى في تركيا وشوفي قداه يبيع فيها جلال باذن الله تعالى. ما لقيتيهاش قد صوار تلقاها طايحه 50,000 باذن الله تعالى. Bon، عندنا trench-coat هذا تاع 580 الف، 580، هذا 580، راهو deux pièces. هذا رواح وبقاو حبات، درك نصولديهم لكم، ما نذكرش السعر، sinon مولاه درك وقاعد يشوف فيا في ال live، راني نشوف فيه او خرج لي الجلاليه دوله، على بالي عينيه يخرج ويكون نمد السومه. عندكم كذلك هذا الموديل اللي هنا كامل ننفضوا جدها ب 190 الف. وين نزيدوا نروحوا؟ واش نخليو؟ Bon، فيما يخص البنات خي هكذا اللي راهم معوشرين، ارواحي مروه، ارواحي وري لما مروه زاره هذا. شوفوا هاد les pantalons هام هنايا، راح ندير فيهم solde solde. شوفوا le modèle راهو solde، حاجه qualité، راح نصولديها لكم. هذا كان 280. ارواحوا اليوم، ارواحوا اليوم، ارواحوا اليوم، ارواحوا غدوه، ارواحوا الاسبوع هذا، راني راح نحسب لكم هذا البونطالون بسعر ما تجيكمش normal اللي هو 120 الف. ارواحوا البنات اللي تلبس 34، 32، 36، نقولها ارواحي تضربي حاجه classe وبسعر 120 الف فقط. شكرا مروه، ربي يرضى عليك. وين نزيدوا نروحوا؟ وش هو؟ واش ما عجبكش؟ وش الشورت هذه؟ هاي ديروا لها 30,000. هاي short jean 190,000، 30,000. وش هو؟ Pull Barbie، pull Barbie وين هو هذا؟ هيا روح ديروا له 100,000، ها هو 100,000. هزي شوف 100,000. خليو البنات يلبسوا البالي دوك القره ولا المطر ودوك نخرجهم من الدار. جلال نافس التجاره كلها، ربي يخليك خويا العزيز ويحفظك. و qualité وها ال veste ماشي كي نعطيك حاجه في l'original، حاجه ماركه بسعر 100,000. قل على بلادها، قل على اللي جابها، قل على اللي صنعها. واش نقول لكم؟ باربي بالسلسله، ها تهضر في القود ها. Donc اتكلم يا باربي، غني لهم اني واي ويز لك لازم. اذا نحييكم جميعا، نخليكم ونقول لكم امسيه سعيده. رانا في المحل، مرحبا بكل زوار محلاتنا، نتشرفوا بكم جميعا، نقول لكم مرحبا، راكم على العين والراس. الف تحيه والف سلام من جلال وزين الدين، سلام.